مع الاحتفاظ. ايوه. ان الاهانه مكشوفه، بمعنى يعني انت ممكن جوه بيتك بتتصرف تصرفات مع اولادك محدش شايفها. نعم. بتضربه. نعم. فمش هيبقى لكن مش هسمح لحد بره يضربه. مش هتسمع لحد. لكن لو الجيران شافوك بتضرب ليل نهار وبتستخدم الاساءه، والمواطن عايش، الطفل او الشاب عايش هذه المهانه، ممكن يكون ده مدعاه لمزيد من الاهانه. نعم. فبالتالي احنا الاهانه بتاعتنا مكشوفه امام الخارج. احنا مع بعض ان احنا لازم نقول احنا مصريين زي بعض، لا نقبل ان زيتنا في دقيقنا زي ما بنقول. لكن لما تكون مكشوفه امام الخارج، نعم. دي بتسبب الى كثير من الاهانات. تعالوا خد بعض النماذج اللي موجوده. المصري مهان هنا قدام السفاره، يعني قدام، بيطلع عند السفاره بيقف بره في الشارع، مع ان في قوانين لابد انه يحضر له مكان عشان يقعد فيه ويبقى قاعد مطمئن لغايه لما يجي له دور وهو واقف في الشارع. ده احيانا وصلنا احنا في مره نواب، رحنا ناخد تاشيرات بعد البصمه دي، قالوا لنا لازم تروحوا السفارات. فروحنا وقفنا في الشارع، قلنا ايه ده؟ ايه الاهانه دي؟ اهانه كمان. فاحنا قلنا عشان احنا سكتنا في حق المواطن. لما سكتنا في حق المواطن هنطلع على المسؤولين. احنا كمان طلعت على المسؤولين. اللي بعده. النقطه الثانيه، ليست هناك رغبه سياسيه عند النظام في اعاده دور المصري وكيانته وقيمته. في لينا ضعف موجود داخلي، لكن ممكن القياده تبقى تحافظ على الكرامه دي، مش موجوده واسبابها كثيره. نعم. الثالثه المحسوبيه، ودي نقطه مهمه جدا، انا يعني اتمنى ان تصار لان اثرناها في مجلس الشعب. انت تعرف ان معظم البعثات الدبلوماسيه اللي موجوده في السفارات والقنصليات كلها بالواسطه. اللي بيجوا بالواسطه ده وليست بالكفاءه. لا انا معلش هياخد اوبجيكشن، اعتراض، هرجع لحضرتك. سعاده السفير في شخصيات متميزه. نعم. لكن معظمها جاي بالمحسوبيه بالواسطه. الشخص اللي بيجي بالواسطه ممكن يكون اقل كفاءه، او هم هناك ان هو ممكن يعبث بقيمه المصري اللي موجوده ولا ينشغل بوظيفته زي اي مواطن في اي حته. هل بتتصور انه دايما القنصل اللي موجود او السفير او الدبلوماسيه الموجوده زي ما اتقال نكته في السعوديه، كان واحد بيحكيها لي، بيقول بيروحوا القسم يلاقوا، بيقول له في خناقه بره، يقول له الاجنبي غلطان، قال له الاثنين اجانب، قال له المدرس غلطان، قال له الاثنين مدرسين، قال له المصري غلطان. يعني هو قاعد لسه ما حققش. هل بتشوف حضرتك انه في احساس عند القنصل او السفير، مع احترامي لسعاده السفير مش كله، احنا دايما بنقول في ناس شرفاء بيخدموا، انما هل الاطار العام ان هو انا هنزل عشان مثلا سباك ولا هنزل عشان مبيض محاره اقلب الدنيا مش طالبه، اكيد هو اللي مقرف ويستاهل. هل بترى الصوره دي؟ شفنا ده ولينا تجارب. احنا كانوا قبل ما نسافر في الخارج بنجدها فرصه لما بنقعد مع الجاليه المصريه فبتحكي لينا بعض التصرفات، فبنتصل بالناس المسؤولين، السفير او القنصل، بنجد ان هو قعدتنا معاه قاعد عايز يثبت لنفسه البراءه قبل ما يتكلم. طب ايه اللي انت عملته؟ يجيب لنا شويه ارقام موجوده في اوراق. لدرجه ان احنا شفنا مواقف انا هحكيها لو سياده السفير اتكلم. طيب انا هرجع النقطه الرابعه، النقطه عشان ارجع للاستاذ محمد. النقطه الرابعه، هل هناك حقيبه معده من قبل وزاره الخارجيه والقنصليات بتقول له ادي حقوقك يا مصري اللي موجوده في الخارج؟ ما بيقدرش. يعني شايف حضرتك ان هو طالع من هنا ما بيعرفش ايه اللي ليه واللي عليه وهو ده احيانا المصري يبقى موجود في دوله وليس له حق ان هو يوكل محامي عشان يدافع له عن حقه. مش موجود. النقطه الخامسه، وهو ان في مصر لازم عشان نحس يعني ايه كلمه مصر، هنتكلم عن الوطنيه بقى. طالما انت ما حطيتش وسائل لتعزيز هذه المواطنه لا في الداخل ولا حطيتها في الخارج، المواطنه مش هتبقى موجوده. ايه اللي بيربطني؟ مش احنا قعدنا نقول هنغير الدستور؟ ليه نغير الدستور؟ عشان نعظم قيمه المواطنه. يعني ايه المواطنه؟ يعني الوطن ليه قيمه في الداخل وليه قيمه في الخارج. نعم. اين الوسائل؟ ايه هي القيمه بتاعتها؟ انت عارف كل اللي موجود لما قعدت في مره مع سفير يقول لك ده احنا عملنا لمينا فلوس عشان نصفر الجثمان لاهله ونجيب تذكره للراجل المحروم وكذا. ادي الوسائل اللي موجوده، لكن تعظيم وسائل من اجلها ان تعزز قيمه الانتماء الوطني سواء كان في الداخل او في الخارج مش موجوده. انا عندي احصائيات 851 الف عالم مصر موجودين خارج مصر. اشمعنى دول ما بنسمعش عنهم ولا كل خير؟ استاذ محمد ارجع لحضرتك. يمكن كان في احد التقارير بيتكلم بيقول يا جماعه المشكله مش سياسيه في كيت وكيت وكيت، وركز على لبنان، قال تبدو انها سياسيه في لبنان.
ليه مش سياسية في السودان؟ ليه مش سياسية في الكويت؟ ليه مش سياسية في اليونان؟ ليه مش سياسية في إيطاليا، في ألمانيا؟ يعني حضرتك شايف ان الامور، هل زي ما سعاده السفير قال في ضعف الدور مصر السياسي خلى في حاله استنفار وعداء في السياسه العامه والاطار اللي بيتقال في الصحف، فخلى ده بالتبعيه في حاله استفزاز لدى المواطنين في هذه الدول انه المصري يتاخد بجريره العمل السياسي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا شايف أنه في يعني فرق بين حاجتين. في فرق بين التراجع في الدور السياسي المصري الخارجي عموما، وطبعا ده كلنا شاهدينه وواضح جدا في مسألة حوض النيل الأخيرة ديت. نعم. في تراجع في الدور المصري، تراجع يعني على مدار سنوات كبيرة، وسعادة سفير برضو أشار له. مصر أيام زمان ما كانش كده، ما كانش ملطشة للدول إنها تلطش فينا. كلمة كانت بتقلب الدنيا بالظبط، وده كان كلنا بلامسينه حتى يعني. نعم. لكن أنا عايز أفرق بين ده كله وبين الأحداث الأخيرة اللي هي حصلت. إحنا بنتكلم عن 5 حوادث بالتحديد. أنا الحقيقة حاولت أحقق في الحوادث ديت عشان أشوف بالظبط هل هي فعلا حوادث فردية ولا هي جماعية ولا هي مرتبطة بإهانة المصريين. بس اسمح لي هعترض سنة وهكمل. اتفضل. حضرتك 5 حالات، ده فيما وصل إلينا. بالظبط. يعني احنا في ليبيا موجود، وفي السعودية موجود، وفي الكويت موجود، ومشاكل كتير، بس دول جم على الساحة عشان قتل. بالظبط. فأنا بس حبيت أذكر دول. أنا نعم. طبعا كنت لسه هقول برضو الجانب دوت، إن الجانب المذكور بالنسبة لنا بيشير لأنها حوادث فردية. قد يبدو حادثتين فقط لا غير، اللي هم لبنان تحديدا، والحادثة الأخرى اللي هي بتاعت الكويت هي اللي ممكن يكون فيها نوع من الإهانة للمصريين. نعم. ظهرت من خلال الكلام اللي كان قاله حتى الدكتور مصطفى الفقي نفسه، اللي هو رئيس لجنة العلاقات الخارجية في البرلمان، ان العرب ما بقيوش ينظروا للمصريين على انهم يعني حاجه كبيره قوي زي زمان. خلينا انا بقى اضيف ان العرب بداوا ينظروا لنا للاسف على ان احنا مين؟ احنا اللي بنحاصر غزه، احنا اللي بنساعد اسرائيل، احنا اللي بنتعامل مع الاسرائيليين، احنا اللي بقينا بنكره العرب. ده بينظروا لنا كده للاسف الشديد، وبيقال هذا وبينشر مقالات في الصحافه العربيه. اللي حدث ما بين في ماتش كوره بين مصر والجزائر كان بيشير لكده برضه. يعني ما كانش متوقع حتى لو كانت ده خرج من مستوى السياسه. لنفرض ان مباراه الكوره دي تمت ايام عبد الناصر ولا على ايام السادات، كان هيحصل اللي هيحصل ده؟ لا اظن يعني، لان الامور وصلت يعني في المراحل في السنوات الاخيره لحاله من التدهور الشديد جدا، حتى ما بقاش في تضامن. يعني هات لي دلوقتي الدول العربيه اللي بيختلفوا حتى على عقد أستاذ محمد سامحني، عايز أعلق في كلمة. هل حضرتك ترى بتقول إن الدور المصري في حصار غزة في التعامل مع إسرائيل، هل هذه الدول لا تتعامل مع إسرائيل؟ يعني تتعامل، يعني ما لها مكاتب تطبيع ومكاتب تجارية وبتتعامل، ومن تحت الترابيزة بتتعامل. فخلينا نكون صرحاء، يعني أنا مش بدافع عن مصر ولا بهاجمهم، إنما كلنا في الهواء سواء. تمام. فهل لا يرون هم كيف تتعامل حكوماتهم؟ يعني في قطر مثلا مش في تعامل واضح وظاهر مع إسرائيل؟ في الكويت، في البحرين، اشمعنا مع مصر بالتحديد بينظروا لها النظرة ان احنا اللي خانقين الفلسطينيين؟ وافترض ان المستوى السياسي قد يكون في اتجاهات خاطئة مش مرضية، هل ده مبرر ان انا النهاردة يعني اعيث فسادا مع المصريين وامتهن كرامتهم بهذه الصورة؟ أنا أقصد هنا إن إحنا لازم نفرق ما بين رأي الشعوب وبين رأي الحكام. نعم. الحكام معروف كل الدول العربية بتطبق، بالعكس يعني الاجتماعات الأخيرة للجامعة العربية كانت اجتماعات مخزية جدا، إنه تم توفير غطاء للرئيس الفلسطيني عشان هو يتفاوض مع الإسرائيليين رغم ما يتم من تهويد للقدس وغيره خلافه. فده حاجة، لكن الشعوب بتنظر لهذا الأمر بنظرة مختلفة. نعم. نتيجة التعتيم الإعلامي، نتيجة حالة الكراهية اللي بتتم في وسائل الإعلام. ما هي وسائل الإعلام في الدول العربية الأخرى بتعمل نعم. إيه؟ نعم. هي وسائل إعلام حكومية وبتشوه صورة المصريين كلهم، وبتقول إن المصريين كلهم بيطبقوا إن هم المصريين كلهم فيهم كذا. فدي جانب مهم. لكن إن أنا كنت أقصد إنه في حالة من التصعيد غير الطبيعي ضد المصري عموما يعني، وتشويه صورته انعكس على حالة المصريين. الجزء اللي احنا كنا بنتكلم عنه اللي هو ان حتة مسألة ان احنا هن على نفسنا بالفعل فهن على غيرنا، زي ما سعادة النائب اشار انه الفضائية كلها بتذيع ايه دلوقتي؟ بتذيع ان الشرطة بتضرب في الناس، بتذيع ان المصريين مهانين في بلدهم، بتذيع ان المصريين بيشحتوا في بلدهم، بتذيع حاجات معينة. احنا كلنا بننشر حتى في وسائل الاعلام حالات مخزية. احنا كمصريين نفسنا داخل مصر قدام السفارات الاجنبية زي ما اشار السيد السفير، وحصلت مع ناس كتير ومنهم انا بيعاملونا معامله سيئه، وفي النهايه ممكن يكون في رد فعل او بدات وزاره الخارجيه ترد ببعض الافعال، لكن حتى الان ما زال الامر في نوع من الاهانه للمصريين. نعم. بس اللي انا حبيت اللي انا اقوله انه بالفعل في الحوادث اللي تمت دي الاخيره، حالات القتل بالتحديد، كان منهم 3 حالات كلها حالات يعني فرديه ما تنمش على انه في حاجه عداء للمصريين. لكن في فرق، انا يعني مش بقول ان ده ملوش تاثير، بس بحاول افرق ما بين التدهور في الدور الخارجي المصري عموما وتدهور دور مصر
مصر الاقليمي. يعني احنا وصل الامر ان احنا مش بس قادرين ان يكون لنا نفوذ في مناطق بعيده، لا حتى النطاق الاقليمي الخاص بالامن القومي المصري نفسه اللي هو الخاص بحمايه الحدود او خاص بالامن المائي، الامور ديت اصبحت مهدره. يعني اصبحنا الان العدو نقول ان هو مش اسرائيل، لا بقينا نقول العدو هو ايران، هو حماس، هو كذا. في خطا في التوجه الاستراتيجي المصري واضح جدا. وده انعكس برضه على اهمال موضوع المياه لدرجه ان بعض الدول اللي احنا كنا بنتصدق عليهم زمان اصبحوا الان يقولوا علينا زي ما حضرتك تصريحات ناريه، تصريحات باليه، مصر بتعمل حاجات سيئه. طيب